الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هو كل عرض راهو متميز، وكل عرض عنده حاله، وعرض النفطة عرض يظهر لي عرض خاص، على خاطر الجهة هذه فيها روح كبيرة. وأنا نذكركم اللي أول حضرة قدمتها في نفطة على مدة معناها سنوات الله، ولكن حاولنا باش نطوروا المشروع الموسيقي حول الإنشاد الصوفي، وهذه مرحلة بالنسبة لنا من المراحل، c'est une station كما يقولوها.